المراة اللي كيسميوها راجل ونص، هاديك تصنتي انا عزيزي، هي المراة اللي عندها جرأة وتفرض عليك الاحترام. فهمتي اش كنقول لك؟ كتكون عندها واحد الجرأة ولكن الاحترام واجب. بزاف الناس كيتهربوا من هاد المراة ونص، هاد الراجل كيتهربوا منها بزاف. علاش كيتهربوا منها؟ حيت انسانه واقعية ومنطقيه، ومن سابع المستحيلات، من سابع المستحيلات تعايش مع. علاش؟ حيتاش غتمرضك في خاطرك، حيتاش كلشي كتشوفو هي بالمنطق والواقع. المراة ملي كتكون منطقية وواقعيه صعيب تعايش معها. راه كاين اللي تبوسها صافي تنسى، كاين اللي تعطيها 4000 تسعى. وحده فيها المواصفات ديال راجل ونص كتجلس معاك à table شريف قنعني. ملي غيقول صحابي مرا ونص غادي غيخونو، بدا تضرب في فخاده، غتكعى تبقى تبكي، ولكن والله لا شاف دموعها بالرب، والله لا شاف ضعفها، تخرج بقرار عليا وعلى اعدائي. بدا تقول ليه انا شوهتيني مع الناس، يا ما دايرة حساب حتى شي حد، هي بعدا لا الناس لا جيران لا حتى شي حاجة، كتشوف حياتها ولادها. صعيب. انا شوفي انا نهضر معاك بصراحة، ما نقولش لك مرا في هاد المميزات صعيب تعايش معاها. نكون معكم واقعي وبدون لغة الخشب. كاع الرجال اللي عرفتهم في حياتي وصحابي كنخافوا من هاد المراة، حتى انك دير خطوة تجاهها، فهمتي؟ حيت هي ساهل توقع في حبها، ساهل تعجبك، ساهل تجيبك عندها. علاش؟ حيت ما فيهاش هذاك الفعيل ديال العيالات، فهمتي؟ دوك الفعيل ديال العيالات ما فيهاش هي، ما فيهاش هي كاريزما شخصية، ساهل اي راجل يتعاطف فيها. تكون دايرة اولوية راسها، تعرف امتى كتهضر امتى تسكت، كتقول لا. المراة اللي كانت عندها هذيك الشخصية ديال انها تقول لا راه ما ساهلاش، داك الصحابيه ساهله. راه اول test كيدوز لك هو يقول لك تمشي معايا، انا غنشوف ديما انتيا متاحة. الا قالت لا لا صافي عندي خير، عاودي اولويات، عندي اولويات. مريضه كطفي التليفون هي كاع سطاتها زيف حياتي، راه حاضيه التليفون، نهار تخاصم معاك حاضيه التليفون، بستيها حاضيه التليفون، جبتي لها cadeau حاضيه التليفون، هي كتبقى حاضيه على التليفون زيف حياتي. صعيب هادشي، نقول لك اللي كاين، شتي مسطيه وكيعانيو شوية باش نكونوا واقعيين، فهمتي؟ كيعانيو. علاش كيعانيو؟ دابا هي كتوصل لواحد المرحلة ديال الادراك، كتقول انا دابا غنبقى بحال ما هكا تالين كذا، هادي كتحاول تبدل من شخصيتها، كتعيش معاناة كارثية، فهمتي؟ كطيح مع شي واحد هي راه عايقه به وصحاب راسو هو مقاولبه، كيبان لها.